ابتدى على فكرة. ايه الله يخرب بيتك يا ابو كرشة، الواد ده بيجرجرني وانا شغال عندك، ده بيحدفني في الحمام. عارفين ده عمل ايه؟ ايه ده؟ هو ده قط؟ شكله غريب والله. ايه ده؟ ايه الراجل ده؟ ربنا يستر. هحاول اهرب. ايه ده؟ شيبسي؟ لا ده مقاطعة، هاكله برضه عشان جعان. اعمل ايه؟ ايه ده؟ انت بتعمل ايه يا عبيط انت؟ ايه ده؟ ايه يا ابن هو بيعمل ايه؟ هو جايب السهم من هنا اهو اهو اهو. ابتديت اتعصب. عضلات، عندي عضلات ما تقلقوش. روبوكس اجيب لكم منين؟ ما عنديش 50 عضلة اجيب لكم منين؟ وايه ده يا جدعان؟ مش